كده ما شاء الله، بارك الله في عمرك. الشاب عبد الحميد الطاح، اهلا وسهلا مرحبا. اهلا وسهلا مرحبا. تشريفك أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر، أحسن ما شاء الله. الله يفتح عليك يا شيخ محمد، الله يفتح عليك. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا. ما شاء الله ما شاء الله، أحسن أحسن. تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. أحسن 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 ما شاء الله، بارك الله فيك. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون. الله أكبر، أحسن ما شاء الله. نزلا من غفور رحيم. أحسن أحسن أحسن. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة أحسن كده كده ما شاء الله. ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها تدعون نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا
زيادة ما شاء الله. بارك الله في عمرك ما شاء الله. الله يفتح عليك. أحسن. ومن أحسن قولا أحسن. ولكم فيها ما تدعون. أحسن ما شاء الله. الله أحسن. هكذا ما شاء الله. أحسن أحسن. وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. أحسن. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي ما شاء الله. فإذا الذي بينك أحسن. أحسن. إنه هو السميع العليم.
أحسن. شيخ رفعت ما شاء الله، شيخ رفعت. ومن آياته الليل والشمس والقمر. أحسن أحسن. أحسن. واسجدوا لله الذي خلقهن إن كنتم إياه تعبدون. أحسن أحسن أحسن. الله يفتح.